Alors. طيب مزياني c'est pour DZ Foot. عندنا بزاف ما شفناكش، وهاد المرة لقيناك في la sélection nationale هادية اللي راهي في la Coupe arabe، وصلت demi-finale. حكينا déjà انت كيفاش راك حاس روحك كي وليت la sélection هكذايا على الجزائر. Oui bon، كيما نقولوا انايا bon عييت لها، كيما نقولوا خدمت لها بزاف، donc ما كانت سهله. Bon ça fait 4 ans هكاك ما عاودش وليت l'équipe nationale، ما كانت سهلة bien comme il faut. Donc انا درت اللي عليا، خدمت وقعدت كيما نقولوا شايد كيما نقولوا شايد في روحي وداير confiance في روحي. Donc خدمت لها bien comme il faut. كيما كي تشوف la CAN، الناس لعبت la CAN et tout، donc واحد كان حاب يحلم تاني باش يكون كيما هما. Donc le plus important الواحد كيما نقولوا دار le premier pas تاعو لهنا في كيما نقولوا جات la chance باش نكونوا في la Coupe arabe هادي. Donc le plus important حنا نكونوا فيها à fond. Donc voilà، رانا فيها، donc واحد لازم يكون قدها. Justement انت بنت assez jeune en club، بعد une période وين ما بنتش بزاف، كيفاش عملت باش وليت justement au plus haut niveau؟ Non، هذا هو ال football، y a des hauts et des bas. Donc كاين des choix وين واحد يغلط فيهم. Donc هذه هي، الواحد ما لازمش يهبط يديه، يريح، دائما يحارب على واش راهو حايب. كيفاش جاتك la convocation؟ ما كنتش حسيت كي جاتك la convocation؟ Oh bien sûr، جاتني كيما كاع كاين des joueurs même راهم يجوا l'équipe nationale دائما، كي تعاود تولي la convocation، كي تجي يعاود يحس la sensation bizarre هذيك. Donc voilà. ومن بعد la titularisation، شفناك le match اللي دخلت فيه، كيفاش حسيت روحك؟ حسيت bien sur ال poste نحطك بوكرا؟ Oui c'est vrai، ال premier match تاع l'Égypte، كيما نقولوا انا ال poste هذا la première، ماشي la première fois نلعب فيه. Donc voilà، كيما نقولوا حنا le coach وين يسحقك لازم تكون تمد à fond وتلعب comme si que voilà، كيما نقولوا كي تلعب، surtout كي تلعب في l'équipe nationale، تمد à fond وتسيي تكون à la hauteur. مدلك des instructions défensives بزاف، non؟ Il fallait vraiment défendre في الماتش هذاك. Non، هي déjà الخدمة تاع l'attaquant كي يكون يلعب على les côtés دائما يديفوندي، donc t'es obligé défendre. Après ça dépend les arrières اللي تلعب معاهم، كاين des arrières يلعبوا يطلع بزاف، donc voilà لازم تحبسو. Donc voilà، كل كيما تاع المروك ماشي كيف كيف، donc المروك ما يطلعش بزاف، donc كانت tactique واحدة اخرى. Donc هذه هي، كيما نقولوا في ال poste تاعي chaque match وكيما نقولوا يتبدل الماتش، ما تقدرش تمشي ب tactique واحده. Justement, raconte-nous un peu comment ça s'est passé contre le Maroc. Ce match derrière, beaucoup de pression, beaucoup d'attentes. Bon ماشي سهله، ما كي تشوف déjà كيما نقولوا حنا البلاد قاعد تستنى في الماتش هذايا. Donc هذه الحاجة الاولى، la motivation الاولى اللي donc voilà، ما كناش نسحقوا tactique ولا entraîneur يجي يحكي معنا. Donc les joueurs كاع كانوا واعيين وكنا ما impossible نخسروا الماتش هذا. ودركا واش راكم تشوفوا la suite de la compétition؟ دوكا وصلنا la demi-finale، لازم نمدو à fond parce que voilà ما بقاش بزاف، demi-finale finale، لازم نمدو à fond كيما la CAN اللي فاتت. Donc انت من بعد personnellement l'objectif دوكا في l'équipe nationale، مازال كاين la CAN، مازال كاين la Coupe du monde، كيفاش راك تشوفها؟ ان شاء الله، donc الواحد يمد à fond وكيما نقولوا يريح toujours يطمع. Donc ان شاء الله نكونوا فيها ان شاء الله. صحيح. ميرسي.